السلام عليكم. وعليكم السلام. شعندك قاعد هنا ستة؟ انا ها؟ جاب غروب الشمس. غروب؟ ايه. الدنيا الليل، وين اكو غروب؟ هاي شنو هاي؟ ماكو غروب، حتى الدنيا خضرة. دك الجزر عمي. شو سواك الجزر؟ ما تقول لي شو سواك الجزر؟ النظار وشغلة ثانية. ها. قوم مالاتك كرات الدم البنفسجية. بنفسجية؟ ايه. وين اكو بنفسجية؟ هي بيض وحمر. لا يا عمي، در اقرا كيمياء، دروح. كيمياء لو احياء؟ عمي اقرا كيمياء. اصلا موجودات في الاحياء. لا يا عمي، شنو هاي؟ انت قلت شنو؟ انت وين قارئ؟ انت قارئ احياء انت؟ انا؟ قارئ كيمياء. انا؟ ايه. فيزياء. فيزياء. ايه. بيها كرات الدم البنفسجية؟ طبعا. حلاق شارك وياك حلاق. ايه. ايه. هسه قلت لي انت دارس فيزياء. طبعا فيزياء بيها كريات حمور وصفور بنفسجية طبعا طبعا. قال خاف انت غلطان، خاف شايف لك غير شيء ولا سباق ذن كرات دم. لا شنو هاي؟ خاف ذن طوبة شنو ذن منطاد. لا يا عمي، شنو منطاد؟ مو انا عندي بالفيزياء منطاد بنفسجي. حتى شكله مستطيل. مستطيل. ايه. اسمها كريات الدم. لا مستطيل. ومستطيل. لا مستطيلات الدم اسمها. ده عمي اروح اقرا. يعني هاي متطورة شوية. ايه طبعا. إيه. طبعا. اقول لك يقولون انت خوش تاخذ خصوصي. انا طبعا ندرس كيمياء فيزياء احياء عربي انجليزي خطي كان كذا يسوي اعطيك اياهن. بحيث واحد يروح للامتحان طبعا انا اذا عنده فيزياء يكتب الكيمياء. مو انا طبعا اشتغل انا بما بالحنطه. بالحنطه. اخبط واعطيك. طبعا تشتغل بالحنطه. نعم. وتخبط وتعطي. بس انت مدرس. بس انا مدرس. مو خوش مدرس. انا؟ إيه؟ لا شنو مو خوش مدرس؟ الطلاب اصلا خليهم مستتردة يلعبون غميضات وهاي. يحبوك. يموتون علي حتى ما يطبون ماكو. ايه. مرات واحد يخبزني هيجي برتقاله جايف. يلا هسه انا حروح فاصل ونجيكم. ها. رجعنا لكم ويا كذاب على الموضه. شنو كذاب؟ هاي من انا؟ مو عليك، لا اسم البرنامج هذا. اسم البرنامج. ايه اسم البرنامج. هاي ايش قاعد تفوق؟ انا؟ ايه. شعري هذا المسرح. من هذول اهل التلفزيونات. ايه سووا لي سنس لايك ما يسمونه. اقول لك. قول. بس المنطقة يحجون عليك. شنو؟ يقولون عليك كذاب. لا الله ليش تكذبني؟ يعني انا قلت هذا ما معقول كذاب، هو خوش رجال وهذا. طبعا. من جو كله كذب. شنو؟ لا مو يمك مو يمك. مو اقول انا اصلا من افوت غير. ايه. سؤال هوا. يسوون يعني من كثر ما يحترموك غير. من كثر ما يحترموني. يعبوك. ايه هو شنو ولا هو؟ لا هو يعني اشتم هوا. لا تختنق احنا نحبك. لا اشتم هوا اشتم هوا. ايه. ايه بس المشكلة يقولوا لي القبر. اقول لك بس قالوا لي عليك مريض. انا؟ ايه. لا يا معوض شنو انا اقول لهم مرضى علاجكم بإيران انتم. إيه مرضى. طبعاً. إيه صحيح. كلهم مرضى بس انا صاحي. قالوا عليك انت راح تجاهد. انا؟ ايه. راح تجاهد بس وصلت للطريق قالوا الطريق مقطوع فرجعت شو اسوي انا؟ وصلت راس الشارع. لا يا معود بالبيت هو جاني خبر. من يقول طلعت من البيت اصلا؟ شنو؟ لا مو عليك هاي شيك مو عليك. ايه لا ادري بك انت مو خوش رجال. انا مجاهد. ادري بك انت مو خوش رجال وهاي يعني جاهد. ايه مو داق لي. ايه فلتت لسان العفو خاف قلت عليك يعني فشي. مو انا سمعت غلط. انت تسمع غلط. انا اسمع مو غلط. قالوا عليك شوي سمعك ثقيل. انا؟ ايه. ايه شوي انا اخلي السماعات مال اذن. ما ادري بك اطرش. ها؟ العفو مو عليك هيجي قلت بس اذا ما تسمع منك شيء. ايه انت ما قاعد تسمع مني شيء خطيه. ايه اقول لك مدرس تقول له عامل مال بناء. شنو؟ وين لقيتك؟ ما تقول لي وين لقيتني. العفو. المهم ايش تشتغل انت؟ انا؟ ايه. انا انت بنفسك. عامل مال مجاري. عامل مال مجاري. ايه اهل المنطقة طبعا كركها نظف المجاري كلها. ومية هاي. ايش قد يطوك؟ مو عليك اضحك كان مو عليك اضحك، ايش قد يطوك؟ شلاقة دفرة. هاي يعني هذا جد حلو. ايه شلاقة دفرة. اقول لك اذا اكل عليك ترى. 37 سنة ماكو انا ضبيها اني. 31 سنة. نظيفة حيل حتى بعد شوية نقوم نشرب منها. ايه. شو قد نظيفة بعد سودة مثل الحليب. ايه. سودة حليب ولاقي. ها لا هاي شغله عادي ما شغله ستة ابلع. إيه. ستة قالوا عليك تدخل نرجيله. انا؟ لا ما دخل نرجيله. بعد ايش تشرب؟ سيجارة تشاب النرجيلة. كل نفس منها تعادل 1000 نفس سيجارة. فانت قسمتها نرجيله احسن لك. شو؟ نرجيله. بابا لا؟ ترى النرجيلة ترش تحطوم الدم السود. كرات الدم السود. لا، مستطيلات. هسه انت ايش قاعد تحكي؟ اقول لك انت بالي. انا بالفيزياء. انت بالفيزياء. ايه، دي المهم. ايه. وكريات الدم الحمر. هاي من هي؟ ومثلثات الدم البنفسجية. شنو؟ ومربعات الدم الصفر وبنفسجي وقصقص صار. الشارب دهن قريز. يا هلا بالعزيز المطعم بالدهن القريز. صدق صدق. صار لي شعر الدور. اقول لك احكي لي شعر. انا؟ ايه. يعطيك شو المجال، وين تقوى المجاري؟ يلا عاد انا احكي لك شعر على الجقاره. يا جقاره يا جقاره، ايش قد احبك يا جقاره، راح اذبك يا جقاره. اسمع اسمع هذا الشعر. ايه. اسمع الشعر. ايه. على خيسه. عذرونا على المقاطعه، هسه رجعنا لكم. ايش وقت ايه، قضاء حاجه. هلا بالاعزاء المطهرين والمغطسين بالجريز. اسمع هذا الشعر عن خيسه، هذا خيسه. ولد خيسه. ولد خيسه. انت متى توسخين؟ يا خيسه. انا اللي اجي انظفك. يا خيسه. دي نظفي روحك قبل لا اجي انظفك. يا خيسه. يا خيسه. شعرك حلو؟ ايه، مو كله بخيسه. ولا قدام خيسه. فاصل فاصل. رجعنا لكم مع كذاب الموضه. لا ما عليك ما عليك. ما اقول ما انا ما كنت مشغلها، خلينا نشغلها مال شغل ايه. شغلت هسه. ايه خوش هسه. شوي شوي. ايه. ايه اللي وين وصلنا؟ قلنا على وصلنا راس الشارع، شغلت وقفنا. ايه كم ها؟ مو وياك مو وياك. وين المشاهدين؟ شنو؟ شنو شنو؟ ها؟ شنو شنو؟ يمتى؟ امتى؟ من هو هذا؟ ما ادري. ليش؟ وصلنا اغلى الشعر بعد الشعر. يلا شعر يلا. القناني. على القناني. يعني اليوم ضربت غنينا هسه. همزين قاعد فوق على ذن القناني. انا؟ اي لا يا معود، اجتني من قلبي هاي. اقول لك شو الدنيا خضرة. شنو الدنيا خضرة؟ الدنيا خضرة. ما عندك هاي، انا اقول لك خلينا نحكي هاي، شنو هاي؟ ايه؟ هاي بالاحياء. الاحياء. الضوء يعكس الحرارة، فيعكس الضوء من الشمس وياتي لهنا. يصير اخضر، مو شوف الشمس صار قبالي. حتى الدنيا حارة خربت، عرقت. بلا بالي؟ شو كيش ما فهمت؟ شنو؟ همزين الدنيا ظلمة وماكو شمس. هاي شمس عمي هاي. همزين الدنيا ظلمة وماكو شمس والحمد لله والشكر. ادري شنو هالكذب هذا؟ قالوا عليك خوش رجال. لا تكذب. هاي شمس عمي، هاي شمس بالله. ما همزين قلوب، يلا دسد الباب دسد الباب. مو كسوف مو كسوف، اي مو كسوف اليوم. اليوم راح اكشف لكم عن نفسي. أنا مصور البرنامج علول. هاي. أحلى تحية. إيه أحلى تحية لمحبي ومشاهدي تحشيش والكذاب حبيبي عسوني. هنا عندنا هذا ما عليك. لا يلا يلا نستودعكم بالله. بالله. تعرفون يعني أنا في امان الله. في امان، لا تفتهموها. افتهموها عاد افتهموها. يلا في امان الله. حباي. تراني في امان الله. انا ما ترى ضعيف وما اسمعكم اذا تحجون. في امان الله. وشكرك subscribe و like وما شنو ولغوه زايده. في امان الله. سديته. سديته؟ في امان الله. الله يبارك. اطلع. شنو؟ اطلع. ليش؟ انا وسديته؟ منو؟ انا منو؟ انت منو؟ ما كنت اتصور انا. صدق؟ ما كنت اتصور. ما كنت اتصور؟ ما كنت اتصور. كان شنو هنا؟ هسه انت هسه شنو موقع من الاعراب؟ زين اقف اقف اقف، هسه انا ما قاعد اصور. انت شنو من ساعة تكذب علينا وهاي انا قلت لك جايبك ضايفيك هنا بالحلقة وهاي كذب علينا. هالكذب شنو؟ ها؟ انا؟ والله مو صوتك صوت اللي يصورك.